بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اليوم ان شاء الله نشوفو comment charger un semis de points d'un rectangle ou bien d'un carré. On a quatre coordonnées, chaque sommet عنده les coordonnées تاعو. حنا موالفين بال Covadis 1000, 2000 points, 3000 points en fraction seconde, mais l'AutoCAD 2016, on va voir comment. حنا عندنا le fichier texte تاعنا ها هو راه 4 points هادو هما هنايا. اول حاجه واش نديرو؟ نحلو ال fichier texte تاعنا, on va remplacer هذا l'espace avec une virgule. Alors نديرو format ولا édition, نديرو remplacer, remplacer هذا le vide, copier, نديرو هنا coller, ما يظهر لنا والو. نومبلاسيوه باش ب la virgule هذه، la virgule هذه. حنا كي يكون هذه شاعله كنجو نكتبو هنايا نديرو هذه تعطينا point d'interrogation. لازم علينا نطفيو هذه ونديرو virgule ونقولو له remplacer tout. انا هذا les espaces هنا يترومبلاسيو باش la virgule. نبدلو كامل، OK, c'est bon. حنا باش نجو نديرو دوكا نجو نديرو Covadis هنا, on va enregistrer هذا le fichier. عندنا 4 coordonnées تاع chaque carré. باش نجو نديرو polyline, demander منا spécifier le point de départ. حنا نجو لهنا نقولو هذا premier point، باش نديرو contrôle C، نجي هنا contrôle V، نقولو entrée، عطانا premier point. نزيدو نقولو له عطينا deuxième point, deuxième point, contrôle C, contrôle V, entrée، يعطينا deuxième point. نزيدو نعاودو نديرو ال fichier تاعنا نحكمو troisième point, contrôle C، نجو لهنا contrôle V, entrée، يعطينا automatiquement troisième point. كيف كيف نعاودو نجو نحكمو le dernier point, contrôle C، نجو لهنا contrôle V, entrée، وهنا نكملو بها C entrée باش يغلق لنا C entrée. ها هو نغلق ونشوفو اللي خرج لنا un rectangle 200 par 200. Alors وعندنا طريقة ثانية هي أسهل من هذه، نجيبو جميع النقاط في دفعة واحدة وننفذ الأمر. Alors polyline باش نسيرو le point هذا، أنا باش نجي نديرهم بالكل، وقبل ما نديهم نزيد copier هذا ال dernier point هذا هنا، copier copier، نزيد نحطو لتحت باش ما كان له ندير contrôle C، يعني باش هو يغلق وحده. copier نجي نحطهم هنا contrôle V، نقولو entrée. هنا راه عطانا هذا هنا فوق بعض وبعض، نشوفو بلي نعاودو نفاصيل ونشوف. قلنا ال polyline نفتحو le fichier نتاعنا هذا هنا، هذا هنا، ونديرو له copier، ونجو لهنا contrôle V، ونصيبو لي عطانا le point هنا، نديرو C entrée، C هنا c'est bon, C entrée هكذا. وبهذا نكون قد انتهينا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.